بصح انه ناس يجيو يتعداو عليك ويصوروك، وزيد انت t'es sur un fauteuil، هذه ما فهمتش كيفاش انت سكت على القضيه. راحوا له مجموعه، ماشي واحد، وعلى باله، هو يقول باللي على باله باللي il était sur un fauteuil roulant، باللي في كرسي متحرك، وراحوا له مجموعه. دوك انا الناس تكره، انا à la base، انا الناس à la base مشكل تاع حياتي هذه صحراء ومغربيه. زعما مع صحابي في live يطلعوا ناس يطيحوا لي، علاش انت تمد لهم الصحراء؟ او سبحان الله، démission. بس. الحمد لله. والله راه حبيت نبدا من la fin. انا طلعت معاك beaucoup plus parce que سمعتك تحكي على الصحراء وكذا، وشغل درت لايفات انا، بالك ما باليش، بالك شفتهم بالك ما شفتهمش، اللي كانوا يحكوا على هذه القضيه. تما كانوا يطلعوا معايا تاع بوليز، كانوا يطلعوا معايا تاع بوليزاريو، وكانوا يطلعوا معايا مغاربة وكذا. الاخر اللي كان يحبط مقبله قال لك تحية الجزائر، ليه من تحية الجزائر؟ ما على باليش، parce que اغلبية المواطنين الجزائريين ولا الشباب الجزائري راهو يحوس يحرق من البلاد. لما كاش جزائري مواطن هكا تسقسيه تقول له يا ودي voilà voilà انا راني حايب كذا، يقول لك انا مانيش حايب نحرق. donc ليه من تحية الجزائر؟ ما فهمتش، الا ولادها كاع راهم حايبين يحرقوا. فهمتني خو؟ هذه النقطة الاولى. اما الصحراء المهم نحروا الصحراء الغربية ونديروا جمهورية عربية صحراويه، احنا ما يهمناش. ما حبيت نسقسيك، الصحراء صحراء غربية هذه دوكا normalement عندها ناسها، ياك هكذا؟ oui. وين راهم ناس هادو؟ علاش ما مشي؟ علاش تلقى les Algériens يضربوا على هاد الصحراء اكثر من الصحراويين؟ ما فهمتهاش. تلقى لايفات مختصة في هاد الحاجه، انهم يديفونديو على الصحراء هذه غربية وما يديفونديش على الجزائر، ما يهضرش على المشاكل اللي كاين في البلاد، ما يحكيش على العفايس اللي ناقصين في البلاد. راك قلتها، اولا الصحراء الغربية عندها ناسها، وناسها راهم عايشين في الصحراء الغربيه، في العيون، في الداخلة، راهم عايشين حياتهم بشكل طبيعي جدا وما عندهم حتى اشكاليه. والمشكل الاكبر انه حنا درك النظام خلى القضية هذه باش تبقى انت ان الناس متلهيه مع الصحراء الغربيه، التحرر، المغرب، المروك، المخزن، الاستعمار. هذه هي المسالة وخلاها كشماعه. لهذا درك لما القضية اقتربت من النهايه، راك تشوف التطورات الاخيره، درك النظام راه يتخبط في المسالة هذه. هذه هي الاشكاليه. شوف، انا في ال compte الاخر ديالي طلعوا بالك عندي تاع بوليزاريو وكاع، كنت نعطي لهم الوقت انهم يهضروا، انهم يكسبليكيو هذه القضية ويشرحوا وجهه نظر تاعهم، احتراما وايمانا مني بحرية التعبير، فاهم؟ ما طلعت البطاطيش. ايه normalement شفتني جيت عندي اختلط live، يعني دخلت عندي normal. المهم ماشي مشكل. شفتك نهار مع هذاك القذاره اللي يضل يسب، كيفاش اسمه، الصحفي هذاك زعما تاعهم. رادي الليلي. تاع دينيرو، voilà، هذيك دوك راني عرفتك. voilà، دوك ال compte الاخر راهم ضاربيني ب signal، parce que تعرف كي تحكي في هاد العفايس بزاف يضربوك ب signal. l'essentiel، وشو رايك لانك كنت محايد في القضيه؟ مغربية بحكم الواقع، تهبط تم تلقى العيون المخزن، اديها دوك انت رجعها غربيه. donc انت عامل المخزن. اه. parce que هذا هو المنطق، حنا عندنا تقول الصحراء. لا بصح المنطق واش يقول؟ تهبط انت في العيون تلقى تشري billet، دوك انت في فرنسا تشري billet تهبط في العيون تلقى العالم المغربي ورفريف والسلطة المغربية والمخزن شايد البلاد، هيا رجعها غربية انت. دوك كاين الجزائر في القضيه، على بالك باللي 99% من الجزائريين راهم، انا نهار يطلعوا عندي يقول لك راهو ما عندهمش في ال passeport، ما على بالوش باللي راهم عايشين عادي، ما على بالوش باللي المغربي يهبط الاقاليم هذيك دون انه يحتاج لاي شيء. على مازال جهل. حنا وبكري اصلا الناس ما تتبعش القضية هذه. شوف، tellement بروفونديت في هذه القضية وحكيت فيها واحد العام ونص، وانا الصحراء غربية مغربية غربيه، عباك ما شغل انا كنت نجوز الوقت برك à la base. mais après بديت نفهم بلي يا ودي هذه صحراء غربية غير في التاريخ، ونحن وحسن ثاني وش 75 ونواضيبو وكذا من، اما الواقع يقول حاجة واحدة اخرى. دوك انت هيا كاين عندك زوج عفايس بوليزاري، وانا نوجه لهم message من عندك في كام يشوفوا فيك قريب ساكا، عندك الجزائر وراءك والمغرب امامك والدرون فوقك، ثلاث عفايس. شايف؟ كاين الجزائر، المغرب، وكاين درون، كاين ثلاث عفايس هادو ما لم يقول لك. يروح يقرر المصير، يروح يقرر المصير برك. يا خويا انا عندك عفسه حبيت تديها بينا يا خو، كاين الجزائر وراءك والمغرب امامك والدرون فوقك، حبيت تحرر دير دولة. هاي لك المغرب، تفضل خويا العزيز، تكل على ربي. فهمت؟ انت دوكا تيك الجزائر دعمتهم في المحافل الدوليه، دعمتهم داخل البلاد وخارج البلاد. اللي يقول لك الجزائر ليست طرفا في النزاع، نعم ليست طرفا في النزاع، ولكن الشعب الجزائري طرف في النزاع يا تحب ولا تكره. خاطر انايا شوف كانوا يطلعوا معايا بوليزاريو، كانوا يطلعوا معايا مغاربه، مغربي كي تقولوا الصحراء مغربية تجي normal. بوليزاريو كي يطلع ثاني يشرح القضية ديالو كدا من الجزائري يطلع يسب لي يما، يطيح لي بيما، ما فهمتش. دوك تا شغل مول القضية ما يطيح لكش بيماك، ومن بعد السيد يطلع يطيح لك بيماك، اكسبليكيها لي تاع. هذه هي النتيجة تاع البروباغندا، انه النظام في العوامل الاخرين هادو المسالة هذه صراحه، parce que حنا بكري اصلا كي كنا صغار، بالك انت ماكش بعيد عليا بزاف في السن. 94. القضية ما كناش ماناش بعاد، ما كناش نهضروا عليها القضيه. إيه الجزائري اصلا الى يومنا هذا راهو حاط باللي البوليساريو راهم في الصحراء الغربيه، راهم حطهم راهم التما. إيه. كاين واحد ال youtubeur مسكين قال لهم انا يا خوتي الصحراء الغربية سمحوا لي كنت حاب نجي نشوفكم وما قدرتش، هو داخل تندوف ما بالوش بلي داخل تندوف وما راهو غير ثما. قالوا خوتي اللي راكم في الجمهورية تاع الصحراء الغربية سمحوا لي والله ما قدرت نجي نشوفكم، هو غير تما ما قدرش يروح يشوفهم. هما ما بالوش بلي 80% تحت الحكم المغربي، 20% هذيك بما يسمى الاراضي العازله ولا الاراضي كيش يقولها المحررة على حساب الحاجة. محرره بالدرون، حررها الدرون صراحه. لا كاش ما كاش ما فيهاش خو، والله ما فيها. عباك شوف يا عباك بلي راك تهضر مع انسان. انا حركت ب fauteuil roulant من الجزائر، انا ما نمشيش، انا صارت لي accident في البلاد ما نمشيش، شايف طلعت لي شغل ديت ضربه في ظهري وليت ما نمشيش. تسامحني نكبرك نشوف، مانيش نشوف فيك مليح. Comment je fais باش نحطك en deux؟ ما نقدرش نحط en deux. وعلاش؟ D'ailleurs ça m'a étonné نهار حوست انني j'ai cherché à te contacter، حبيت انني نتواصل معاك نتايا. انا والله غنضل نشوفك بصح شنو ما je suis pas d'accord بزاف عفايس تقولهم، ولكن normal شغل نامن باللي يا ودي كل انسان عنده حريه. لا كل انسان ماشي في القضية هذه، بصح انه نتايا انا ما نهضرش على نختلفوا، تحب تكره تحب ما بصح انه ناس يجيو يتعداو عليك ويصوروك وزيد نتايا t'es sur un fauteuil، هذه ما فهمتش كيفاش انت سكت على القضيه. يا خو j'ai pas voulu déposer plainte aussi. صارت هذه القضية قبل هذوك الحكاية اللي درتهم نتايا اللي صراو على اي justement انا نهار صرات الحكاية هذيك في ال début d'année بعثوا لي plusieurs la vidéo تاعك. Donc ما فهمتش علاش نتايا ما رحتش شكيت ولا ما رحتش، يعني ما عرفت الحرية تاعك. شوقي غير كبنادم والله غير c'était شغل انا راني fauteuil roulant، je galère déjà، شايف شغل واحد يسي كيفاش يدير حياة منك، فاهم؟ Donc le but ديالي c'était pas انني ندخل في شروعات وزيد تشكي بالناس et tout، فاهم؟ Donc ماشي شروعات mais pour te protéger مادام كنت، وهو على اي اساس هما جاو يتعداو عليك؟ شوف انا غلطت، سبيت انا في واحد ال live، سبيت كاع هكذا شغل دخلت من التحت خرجت من الفوق، فهمني؟ سبيت كلش واش يتسب كاع سبيتو. مش من بعد سبيتك شنو؟ ضربت واحد ولا؟ لا لا ما ضربتش واحد، صارت انني سبيت بك، غلطت في واحد ال live، بروفوكاوني، تقلقت، بديت نسب، سبيت من الطرف، غلطت، خرجت قلت لهم سمحوا لي. هما قال لك حنا نجوا لك، وهما كان على بالهم بلي انا ما نمشيش وجاو لي ب fauteuil، هما كان على بالهم parce qu'il y a des vidéos qui انصار النظام تربيه بيوت الرذيله، لازم déjà يجيو en groupe. La vidéo الناس اللي ما مش فاهمين على واش قاعدين نهضروا، راحوا له مجموعة ماشي واحد، وعلى بالو ويقول باللي على بالو باللي il était sur un fauteuil roulant، باللي في كرسي متحرك، وراحوا له مجموعه، ماشي راح له واحد يهضر معاه، راحوا له مجموعة باش يتبلاو عليه. Incroyable. Mais القضية هذه après chacun كل واحد بالحرية تاعك، انا كل حال ما نقدرش ندخل فيك انايا، بصح صراحة il fallait faire quelque chose، كان لازم تشكي ومازال d'ailleurs تقدر. مازال والله ما شكيت، ما بلاش، ما شغل j'ai pas fait ce choix-là، ما باليش علاش d'un côté، والله ما على بالي. وانا ما هضرتش، انا j'ai pas هذاك الوقت parce que بعثوا لي بزاف، ما هضرتش على l'affaire تاعك. Parce que قال لك باللي انت ما حابش باللي ما حبيتش تهضر على القضيه، mais j'ai pas pu te contacter، حوست ما قدرتش نتواصل معك parce que ما كنتش عارف يعني الاسم ايه. رائد، شوف خو، انا نقول لك عسى ماشي ما حبيتش، هضرت عليها، خرجت درنا des lives عليها، هضرت عليها بزاف، ونهار بدات الحكاية ديالك درت même des lives que j'ai parlé de toi، فاهم؟ دوك انا ماشي لازم نكون معاك d'accord في كلش، ولكن نحترم رايك في بزاف عفايس، كاين عفايس عندك الحق فيهم. دوك هاد القضية اللي صرات، دوك انا واش صرا؟ انني في واحد ال moment de colère بديت نسب، فاهم؟ دوك الناس بداو شغل ما باش نصبر واحد يوم كانهم كذا، جاو السلام عليكم، جاو لعندي كدا، خرجت ليهم قلت له oui خو voilà، وكان على بالهم بلي انا شوية fautif، وزيد en plus de ça شوقي انا حركت fauteuil roulant، فاهم؟ تسمى à la base كي جيت بعد جيت في جيت fauteuil roulant، انا حركت من الجزائر ب fauteuil roulant tout simplement parce que la différence اللي كانت بيني وبين واحد مات في الجزائر انه اللي مات دفنوه، راك شايف، واللي ما ماتش ما راك شايف، واللي قاعد هي هي، هذه هي الحكايه. Surtout كي تكون fauteuil roulant، راك شفت، تجي هنا تلقى الطريق كلش aménagé، les bus، les الاخر. تعيش في الجزائر راك ميت اصلا، même مش fauteuil roulant راك ميت. Justement، دوك imaginez انت دوكا تكون un étudiant، تصرى لك accident هكا، تلقى روحك ما تمشيش، فاهم؟ كي تلقى روحك ما تمشيش، كيفاش الحكايه؟ ومن بعد تسي كيفاش تكومباتي، تسي كيفاش تعاود تربروني حياتك، تسي كيفاش تعاود تدخل في la société. دوك انا ماشي الدولة اللي طيحتني، فاهم؟ ولكن الدولة مسؤولة على انها توفر مرافق العباد هذوما اللي عندهم handicap في البلاد، اللي واحد ما يهضر عليهم، فهمني؟ دوك انت كي تجي بوس، انايا طحت في 2014، ما شفتش بوس لهنا حتى جيت لفرنسا، البوس لداخل نسيتو كيفاش جاي، فاهم؟ كي نهار واحد من باتنا 5 سنين، قال لنا 5 سنين ما عطاوش une chaise roulante، هو sur liste d'attente 5 سنين، 5. يا دوك انت كي تقول لي هكذا، دوك انت انا le bus في البلاد ما شفتوش، راك نسيتو كيفاش جاي. نهار اللي ركبت فيه بوس فرنسا فرحت خو، تقعد بيه شغل بانت لي عفسه كبيره، حسيت روحي شغل فيراري خو، بوس نسيتو كيفاش جاي. دوك تايا كاين واحد البرلمانية واحد الوقت خرجت قالت لهم les handicapés في البلاد ما يحبوش يخدموا، راك سمع؟ دوك انت كيفاش انت زعما نقولوا بالك راك تعرف Alger، نديروها من شراقه لولاد فايد برك، زعما تسكن في ولاد فايد وتروح لشراقه، انت كيفاش هذا le citoyen qui a une position d'handicap، كيفاش qui est dans une position d'handicap، كيفاش يقدر ينوض الصباح ويروح الخدمة من دارو، زعما نقولوا غير من ولاد فايد لشراقه، كيفاش يروح؟ Est-ce que كاين les moyens de transport اللي يخليو الانسان هذا يكون شغل عضو فاعل في المجتمع؟ ما كاش، فاهمني؟ Est-ce que انت هذوك تيك طريق كي تمشي برا عباك بلي انت تمشي مع الطوموبيلات ب fauteuil roulant. فهمت؟ Le plus important c'est que Par contre انا نقول لك حاجه، ماني نعطيك درس ما يعني ما وصايه ما والو، نقول لك برك un avis. درك انت درت هذه، تسمى غامرت بحياتك باش تخرج من الجزائر وجيت هنا وجيت للبلاد اللي فيها quand même قانون، ماشي غابه. كي تصرى لك حاجة كيما هكا tu dois، لازمك اولا تحمي نفسك، ولازمك ايضا كاين عدالة تجيب لك حقك، parce que ماشي normal انك عايش في فرنسا، هربت من الكوارث، هربت من المشاكل، من بعد يجيو هنا ناس لانك مديت رايك ولا سبيت، ماهيش هما، سبيت، انا عندي مشكل معاك، درك من بعد نروح نسمع الهضرة تاعك، عندي مشكل معاك نروح نشكي للعداله، ماشي نجي لواحد للدار ويجيو en groupe مجموعه، على بالك راهي affaire كبيره. ومش طبيعي انك تسكت على قضية كما هذه من فوق شخصك، parce que هادو ناس اذا داروا اللقطة هذه راهم حسوا باللي يقول لك راهو كل شيء يفوت، mais دركا راهو ماشي كل شيء يفوت، وانت راك عندك حق تقدر تجيبو، la vidéo كاينه، القضية تاعك، وانت راك في حاله تسمى انت راهو القانون يحميك. هذه هي، ماشي que ce soit انت que ce soit، ماناش في الغابه، في الجزائر والفنا بالعدالة تاع التليفون، بصح دركا لا، راك في بلاد فيها عداله، donc حقك انا بالنسبة ليا ما تخليش يضيع. انت راك قاعد تقول، انت بعد كي قاعد تهضر تقول انا سبيت على روحك، ما عندهاش علاقة هذه، ça n'a rien à voir. انت الشيء اللي صرا لك ما لازمش يصرا، donc انا je te conseille، اذا احتجت اي حاجة ما كان حتى مشكل. ماشي problème، يعطيك الصحة، قلت لك بك. انت شوف. نعطيك صحة، يعطيك صحة. وكم ديالي انت ماشي. على القضية تاع الصحراء، يعني ماشي parce que نديت رايك. ماشي دوك انا الناس تكره، انا à la base، انا الناس à la base مشكل تاع حياتي هذه الصحراء ومغربيه. سقساوني في واحد ال live، انا كي دخلت تيك توك ما فاهم والو، عن بالي المغاربة خاوتنا، كيما قريت في البلاد بلي المغرب شعب شقيق تجمعنا معه علاقات وكذا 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 وكذا، فاهم؟ انا داير في بالي هكا، دخلت لقيتهم متضاربين يطيحوا وكذا، وليت ندوموندي des guests مع مغاربه. سقساوني في واحد ال live، قال لي يا ودي الصحراء، قلت له ودي الصحراء تبان لي مغربي، انا على بوليزاريو هذو ما وليتش نسمع بهم كاع، ما تشوفهم لا في les médias لا تشوف كاينه حرب. انا كنت باينة بلي كيكونوا فراوه سياسيا ولا فراوه هكا بيناتهم وما قالوا لناش، راك شايف؟ جات هكا دي مغربي. ايا ما هذاك واحد ال live طلعت فيه، داو هذيك الفيديو داروها في لهنا في تيك توك، دا وليت نخرج انايا زعما مع صحابي في les lives، يطلعوا ناس يطيحوا لي، علاش انت تمد لهم الصحراء؟ او سبحان الله démission انا، راك فاهم؟ après وليت بدات تكبر الحكاية غير بالعقل بالعقل بالعقل، وليت ندير لايفات نطلع مغاربة بوليزاريو وجزائريين بوليزاريو ثاني، كاين جزائريين جزائريين. وفي الاطار هذا طلع معاك هذاك الليلي ولا؟ طلعنا. كنت دير les lives طلع معاك parce que انت تهضر في القا دركا j'ai compris. non طلعوا بزاف، طلعوا شوف طلعوا بزاف ناس هذوك تاع بوليزاريو كاع طلعوا معايا، هذاك حمدي وكذا، قال لي يبانوا بوليزاريو في تيك توك، المناضلين التيك توكيين، فهمني، المناضلين الذين يدعمون القضية ويجاهدون في تيك توك كاع طلعوا معايا. راك كي تسقسي بوليزاريو يعجبوني، فهمت؟ كي تسقسي تقول يا خوتي وين راك عايش؟ شوف ملي يطلع معاك هو الصحراء غربية، الصحراء غربية، بوليزاريو. اسبانيا. تقول وين راك عايش؟ يدير لي هذيك هكذا، وين راك عايش؟ يقول لي بصح واش دخل وين راني عايش في الحكاية؟ قول له يا خو لا لا بصح نحب نعرف وينك عايش، مادامك الصحراء غربية باينك عايش تم. هذا اسبانيا، واحد عايش في سويسرا، واحد عايش في اسبانيا، واحد عايش في المانيا، يدير اللجوء، يدير دراهم، يدير تكوين، والجزائري مسكين مقوده عليه في البلاد، اسمح لي على كلمة مقوده، مقوده عليه في البلاد، يطلع في live. لا اسمح لي اسمح لي. لا لا اسمح، لا وصح، على بالك كامل وكامل تلقاهم مش عايش، surtout اللي يهضروا الصحراء غربية، الصحراء غربية، وبوليزاريو داير اللجوء، يخلص بالاورو، يدي دراهم كذا، عايش bien، عايش لاباس به، راك فاهمني؟ والسيد في الجزائر مقودع، ما اسمح لي ما نعاودهاش، ما معليش معليش. شوف عندك اللي اسمه، عندك فهمت يعني من القضية بان بوليزاريو اللي عايشين في المغرب يدي ملي يلحق 18 سنة يدي 200 اورو، باللي les prix في المغرب لتحت رخاص على les prix الفوقه، راك فاهمني؟ دوك انت هذاك السيد déjà راه مستفيد، ومن بعد تطلع تطيح لوليد بلادك على جال قضية خاطئاتك كاع. انا دوكا كي تقول لي الجزائر تدعم هذه القضية، واش استفدت منها القضية هذه؟ انا دوك تكون غربية ولا مغربية ولا هنديه، ماذا استفدت منها انا كجزائر؟ انا عندي دوكا تيك تامر راس قد المانيا، تامر راس قد المانيا، ماك مستفيد منها والو، ماك داير بها والو. ما راك المشكل والله ما قد المشكل راه ما فاهمين. قبيل نقول له وين جات، وين راهو البوليساريو، يقول لي في ارضه. donc تندوف ولات ارضو تندوف. بوليزاريو عندهم شرطه ديالهم، بوليزاريو داخل المخيمات تاع تندوف عندهم شرطه، وزارة الدفاع عندهم، وزارة الداخلية اللي تسير الشرطة. دقيقة، سقسيت سيد طلع معي بوليزاريو قال لي عندنا شرطه، قلت له كيفاش عندكم شرطه؟ قلت له، قال لي شرطه تاع بوليزاريو، قلت له كيف عندكم شرطه؟ قلت له بسلاح، قال لي ايه، قلت له كيف عندكم شرطه تاعكم داخل المخيمات؟ قال لي ايه. طلع معي جزائري قال لي هادو الناس تسمى شرطه لحماية زعما هادوك الناس بيناتهم. قلت له كيف انت بوليزاريو عنده سلاح داخل البلاد؟ كاين مشكل. انا غدوه نطالب الدولة الفرنسية تعطيني السلاح، مادامني لاجئ انا ثاني يعطوني السلاح انا ثاني ندافع على لازم لازم يعني. شكرا لك، يعطيك الصحة خويا العزيز، ومرحبا بك معنا، واذا احتجت اي حاجة مرحبا بك، ما كاين حتى مشكل. شكرا لك، ربي يحفظك. très bientôt، السلام عليكم l'équipe. شكرا.